حتى حد ما شرا البيضة. دونادوني. كابوتشينو. قلت عليك تجيب لي اللي يشري. جبت لك دونادوني. وين ما كاش اليوم حتى حد ما شرا دونادوني. جبت لك كابوتشينو. تفضلوا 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 تفضلوا. ايه او جينا نشرو شوية بيضة. الا كاين دراهم d'abord، دراهم دراهم d'abord. واه حاجة قليله، حاجة قليله، ما تجيب لكم والو. خصنا 2 كيلو. زوج. هذه سلعه غالية جاية من نابولي. اسمع شا قال لك، خصها 2 كيلو، 2 كيلو. راك تزعم بلا مافيا انت. دونادوني كاميرا كاميرا دونادوني، ماش قاعد تقتلهم، راهم باين الناس ملاح. لا حبيبي، المرتي. لمن؟ لمرتك. ايوا هاك هاك، اديها اديها. او بصح دونادوني خويا، هو حنا كي ندير كيفاش ندخلو مدخول. ودي كابوتشينو خويا، خليه يديها مسكين المرتبة يطيب يجي ونطلعوا. او معاك كاع ما كاش les affaires. ماكش عاقل مين كنا نديرو السفينة كانت تدور غاية. اكو قعدنا في حاسي بونيف عمي، والله كنا ندورو غاية كرنطيطه. ودي والله تعبني بعد تقول لي تعبك. او دير الحمبور. والله حفظك دونالدوني. الله يحفظك. بارك الله فيك. كاتشوتشينو. ودي الله يحفظكم. يدي. ايا السلام عليكم. السفينة. ما ارجع ارجع. اليوم الخبز تاع كيخرج. والله. السلام عليكم. سينما، les films. كي تقول les films، الحاجة الاولى اللي تجيك في راسك هي الامريكان، هوليوود. شكون ما يبغيش les films تاع هوليوود؟ كي تخمم في مسلسلات و les séries، peut-être تجيك في راسك الترك. كي تخمم في côté amour، غيجيك في راسك هنوده. Mais l'Algérie. كيما par exemple كاين les films تاع دراما ولا action. Les films تاعنا صاحبي طاح كي دايرين امريكان وما يلحقوناش. عندنا واحد les idées fortes بزاف بزاف، ما كاش ما كاش. يخلعني اللي كتب السيناريو. صاحبي راك في عقلك، كيفاش كتبت السيناريو انا ما دخلتليش في راسي؟ تفضل تفضل. وشاف انا تلقينا القبض على المشتبه به. دخلهم دخلهم. تفضلوا تفضلوا. شاف دبر راسك. اليوم عيطنا لكم parce que رانا درنا l'enquête. لا. وعلى بالنا شكون اللي كلا حبه تاع فرماج اللي كانت فوق المركز. راهي باينة. والمسؤول هو انت سي قضاء. باين انا ماشي انا، لا خاطيني. ما تكذبش، فمك معمر فرماج، ما تكذبش. شوف شوف. لا ماشي brosse à dents، ماشي brosse à dents. حبس حبس حبس. لا. وكي تجي تشوف تانيك هذيك la catégorie تاع الحب ولا l'amour ولا تاع الهنوده فيها les meilleurs، ولا تنجم تقول تراكا. Mais في l'Algérie كتلوها صاحبي، كتلوه. صحيح لك تعرف باللي حنا في l'Algérie ما عندناش، عندك يا normal يا حلاب، ما عندكش في شهيناز tellement اللي نبغيك ما نجمش نعيش بلا بيك، tellement اللي قصيرة فيك ريحه الكرعين في راسك يا شاهيناز، tellement اللي قصيرة تحزمي ال cordon بلا ما تهودي يا شاهيناز، tellement اللي قصيرة تاع لك التليفون ما يتهرش يا شاهيناز. Merci, c'est gentil, mais انا نبغيك يا خويا. هذا غير فيديو، ما ماشي انا بصح هكا ولا. عندك ثاني هذيك la catégorie تاع كوميدي. هنا في l'Algérie عندنا واحد ال niveau تاع كوميدي يا صاحبي fort fort بزاف. ما فهمتش انا علاه في التلفزيون يضحكوا على اي حاجة. السلام عليكم الحاج. اهلا تفضلوا. لا باس. الله يبارك، راه كاين الخير. لا تفضل كول. واه كول. سمعت ب l'affaire. تاع l'affaire؟ L'affaire تاع زيد زيبان. اوه شو هذيك c'est urgent. معليش. مليحة بصحتك بصحتك بصحتك. مازال ما هضرت، مازال ما هضرت، راكم تضحكوا. بهاليل بهاليل بركتوها. اي حاجة تضحكوا. وكاين ثاني catégorie اسمها الخوف. بصح حنا في l'Algérie ما عندناش فيما تخوف. كاين صاحبي. زيت الزيبان تنحي الحسم البيبان وترقد بكل امان. Bon راها كملت la vidéo، كانوا معاكم دونادوني وكابوتشينو. ما تنساوش abonner في la chaîne. كانوا معاكم les frères هذا وميلود. دير j'aime نعطوك شوية بيضة. هادير j'aime ما نقعدوش غير نهضروا. نرفعوني كابوتشينو. دونادوني ما تقلقش روحك دونادوني. اي دير j'aime. دونادوني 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 دونادوني. ضحك خليني ندير شوية طباعة. وكاين تاني انا اللي يخريني بالضحك سمو الحاج الاخضر. اي انت هو اسطورة والله. لا اسطورة انت مستر بين دير شافور شو تضحك شوية صاحبي، راك قتلتنا بالضحك اصاحبي. انا عندي جدي مات بسببك بالضحك. الله يرحمه مسكين. الله يرحمه والله.